طيب، انا وعدت حضراتكم امبارح ان هيبقى معانا ان شاء الله الكواليس كلها، كل الكواليس، كل اللي حصل في الحلقه النهارده. وعدت حضراتكم امبارح ان زميلنا محمد ناصر هيقعد يحكي لنا بقى الايه الحواديت، اللي بره الاخبار اللي موجوده فين في المواقع. مساء الفل عليك يا محمد. مساء الفل عليك يا كابتن تامر، تحياتي ليك وتحياتي لكل جمهورك في كل مكان. تمام. قول لي بقى كده بدايه من اجتماع الوزير، او لو عندك كواليس قبل ما البعثة تطير من هنا للدوحة. طبعا كان هناك كواليس كتيره جدا واحداث كتيره دارت في الساعات الاولى من صباح اليوم الجمعه. طبعا في بدايه اليوم المشرق لدى لاعبي النادي الاهلي قبل السفر الى الدوحه طبعا والمشاركه في كاس العالم للانديه. موسيماني قرر اعطاء للاعبين تدريبات خفيفه صباح اليوم على ملعب مختار التتش في الجزيره قبل صلاه الجمعه. حضر التدريبات وزير الشباب والرياضه اشرف صبحي برفقه الكابتن محمود الخطيب رئيس مجلس اداره النادي الاهلي. دار بين الكابتن محمود الخطيب ومعالي الوزير اشرف صبحي بعض احاديث جانبي للحديث عن اخر استعدادات النادي الاهلي هناك في قطر واخر المستجدات حول بعثه الفريق الاول خالص يا محمد، قبل بس ما اسيبك واسيب لك المايك علشان تسترسل، الناس بيقولوا لك حاجتين معايا في الشات. الناس بيقولوا لك ظبط الصوت والشبكة وابدع، لان هم كلهم اذان صاغية مستنيين كده يتمتعوا بقى بكل الحواديت والكواليس اللي محدش يعرفها غيرك. دي رسائل بتاعت الناس قدامي دلوقتي. يعني عادل منصور بيقول لي خليه يبدع. تمام يا كابتن، قول يا باشا. طبعا في الساعات الاولى من صباح اليوم الجمعه كان هناك استعداد تام لدى لاعبي النادي الاهلي ومسؤولي النادي الاهلي على اتم استعداد وعلى اكمل وجه. الجميع في انتظار النادي الاهلي في الدوحه. بدايه موسيماني قرر طبعا قرر تدريبات لدى اللاعبين ومران خفيف كده صباح اليوم على ملعب مختار التتش طبعا قبل البروم والخاص اللي اجراه اللاعبين بالبدله الحمراء والتصوير والابداع الذي ابدع فيه مسؤولي النادي الاهلي ومسؤولي الاعلام لدى النادي الاهلي. وده واجب علينا ان احنا نشكرهم على الابداع الجميل اللي قدموه لنا والمظهر حلوه اللي قدموه حلوه للعالم البدل. كله. يعني اللقطه بتاعت البدل دي حلوه، حاجه تشرف. وكمان فيفا اشادت طبعا بالطقم والبدله والشياكه بتاعت لاعبي النادي الاهلي واشادت كمان بدور اعلامي النادي الاهلي في تلك اللقطه. يعني تحيه خاصه لدى اعلام النادي الاهلي وتحيه خاصه لكل من بذل جهد وفي لاخراج تلك الصوره بهذا الشكل المشرف لدى النادي الاهلي ولدى مصر عامه قبل اي شيء. طبعا كان هناك بعض التدريبات الخفيفه لدى لاعبي النادي الاهلي. كان هناك جلسه برفقه جلسه لدى معالي وزير الشباب والرياضه اشرف صبحي والكابتن محمود الخطيب رئيس مجلس اداره النادي الاهلي للحديث عن اخر المستجدات حول بعثه الفريق الاحمر هناك في الدوحه. تحدث معالي الوزير اشرف صبحي مع الكابتن محمود الخطيب عن احتياج النادي الاهلي وبعثه النادي الاهلي وكل ما يدور حول النادي الاهلي. طالبه بضروره اعطاء روح للاعبين. عقد جلسه مع اللاعبين وتحدث معهم على ضروره الروح وانهم قادرون على تحقيق فوز وانهم قادرون على تحقيق المكسب والصعود الى اعلى المراكز، قادرين على تخطي عقبه التحيل القطري، قادرين على تخطي عقبه بايرن ميونخ. ولا يوجد في الكوره اي مستحيل، لا يوجد في الكوره اي مستحيل ولا يوجد عند المصريين اي مستحيل. تعلمنا درس قاسي وكبير جدا من لاعبي اليد امام الدنمارك. وضرب المثل وزير الشباب والرياضه لدى لاعبي النادي الاهلي في منتخب اليد انهم قدموا ابداع واذلال، ولكن الحظ والتوفيق هو الذي كان عقبه امام المنتخب كره اليد. طبعا تحدث معهم على ضروره الفوز وضروره تشريف اسم مصر وتخليد اسمائهم في التاريخ. وضرب لهم مثال ب 2006 وان التاريخ لسه لحد دلوقتي مش قادر ينسى المركز اللي النادي الاهلي حققه المركز الثالث. وقال لهم كمان ان انتوا قادرين ان انتوا تكسروا تلك المركز وتقدروا ان انتوا تخطوا عقبه البايرن وعقبه التحيل القطري وتوصلوا الى النهائي باذن الله. وده كان ابرز ما جاء الجلسه التحفيزيه لدى وزير الشباب والرياضه. والله لقطه حلوه منه برضه، يعني معالي الدكتور اشرف صبحي انه يروح النهارده الصبح في التمارين بدري للنادي الاهلي
قبل ما يركبوا الطيارة ويحضر معاهم التمارين ويقعد مع الكابتن محمود الخطيب ويعمل جلسة تحفيزية ويديهم جرعة نفسية. ده وزير الشباب والرياضة برضه، يعني طبعا لقطة حلوة يعني، برضه يشكر عليها الدكتور أشرف صبحي بصراحة يعني. طبعا لقطه جميله طبعا نشكر عليها معالي الوزير. ومعالي تمام. الوزير دايما الاب الروحي لدى الانديه ولدى المنتخبات. انا من وجهه نظري شايفه كده شخص هادي وشخص جميل جدا، شخص دايما بيعمل في المصلحه العامه. شفنا نادي الزمالك هو اللي واقف جنب نادي الزمالك، شفنا النادي الاهلي النهارده هو اللي واقف جنب النادي الاهلي، بالظبط، هو شفنا وزير المنتخب لكل الأندية، مش زملكاوي ولا لكل أهلاوي يعني. الانديه. وفي الاسماعيلي برضه اه الراجل اتاح كل المعدات المتوفره لدى النادي الاسماعيلي. غزل المحله بيشارك في كل الانديه. بصراحه الراجل بيكون تمام. متواجد انقل وبيلبي الانديه. انقل على النقطة اللي آه، بعدها. طبعا ده كان ابرز ما جاء في المران الصباحي، بجانب الجلسه التصويريه التي قام بها لاعبي النادي الاهلي، بجانب طبعا الحديث الخاص مع الكابتن محمود الخطيب، بجانب طبعا جلسه ايه بقى اكرام اللي دار في وتحفيزه. الحديث الخاص ما بين الوزير والكابتن الخطيب؟ طبعا قال له البعثه واتم استعداد، والنادي الاهلي ان شاء الله قادر ان انتوا تحققوا. وطالب الكابتن محمود الخطيب ان هو دايما يكون متواجد مع اللاعبين ويديهم دروس ويدوهم طبعا، لان الكابتن محمود الخطيب خبراته كبيره جدا كلاعب واداري. الكابتن محمود الخطيب حضر مع النادي الاهلي الخمس نسخات الماضيه التي تواجد صح. فيهم النادي الاهلي في اليابان. كان موجود نائب رئيس لمجلس اداره النادي الاهلي الكابتن حسن حمدي، وتواجد مع النادي الاهلي في 2005 و2006 و2008 و2013 و2012. وطلبوا طبعا وطلب الكابتن محمود الخطيب بان هو يكون يعني دايما يحفز اللاعبين في كل شويه وخلال التدريبات وقال تمام. له انتوا عايزين اي حاجه، فلوس، اي تمام. قصه. عرض عليه حاجات كتيره جدا. تمام. وكان هناك حديث جانبي من الكابتن محمود الخطيب ووزير الشباب والرياضه على ان الدوله تقف مع النادي الاهلي طبعا في رحلته الخارجيه، وعلى اتم استعداد حلوه دي طبعا ومهمه لتشريف قوي، اسم مصر. الدوله حلوه قوي دي، حلوه قوي دي ان معالي وزير الشباب والرياضه بيؤكد على ان الدوله تقف مع النادي الاهلي في رحلته الخارجيه الى قطر وبتدعمه في كاس العالم للانديه. حلوه دي قوي. طبعا وكل المصريين طبعا وكل طبعا. الناس مع النادي الاهلي قلبا وقالبا خلال رحلته في كاس العالم، لان ده حاجه تشرف مصر قبل اي حلو. حاجه، وتشرف الاهلاويه طبعا اكيد. تمام. وتشرف كل المصريين. ده كان ابرز ما جاء في المران الصباحي، وابرز ما جاء في التدريبات. عايز اقول قبل ما ابدا نقطه ان النادي الاهلي وصل واللي كان كواليس الوصول والكلام ده كله، عايز ابدا بنقطه ان موسيماني يعني النهارده عمل لقطه كويسه جدا. كان في مباراه لنادي الدحيل القطري، موسيماني عرضها، جاب التابات بتاعه اللاعبين، كل لعيب معاه تاب، وكل لاعب بيبص على المان اللي هيمسكه والشخص اللي هيمسكه واللي هيلعب عليه خلال المباراه. وكانوا قاعدين في الطياره بيذاكروا اللاعب وبيذاكروا التحركات ده شغل والدروس الجوهري اللي ده. قالها لهم موسيماني. ايه؟ ده شغل الجوهري ده. ده شغل بقى، شغل يعني شغل على الجوهري ده ابويا كان بالظبط. بيعملوه لنا زمان، بس كان بيقعد الكلام دوت يتمنتج على الفيديو، على الشرايط اللي هي الفي اتش اس، اللي هي شرايط الفيديو بتاعت زمان. في اجيال دلوقتي ما حضرتهاش. ده شغل محترم جدا طبعا اللي بيعمله دلوقتي محللين الاداء اللي موجودين في النادي الاهلي. اتفضل يا محمد كمل. طبعا ده كان ابرز ما جاء في طائره النادي الاهلي. اللاعيبه كلها كانت حاطه التاب بتاعهم، وكان موجود قدامهم فريق الدحيل القطري، كل واحد بيبص على المان بتاعه، يعني ياسر وبدر بنون. والخط الدفاعي كان بيبص على المعز، الخط الخلفي كان بيبص على اللاعب البرازيلي، الخط الامامي كان بيبص على الخط الدفاعي. كل الله. واحد ومهامه كان قدامهم على التابات طبعا. لا ده انت بصراحه كده يعني كده حاجه كده محترمه. كده يبقى رحلة في الطيارة اتقلبت لحصة مذاكرة. حصه اه مذاكره كان اه كله حصة تركيز مذاكرة وطبعا. بالفيديو، بس ده كمان طبعا دروس خصوصية. يعني كده اللعيبة خدت دروس خصوصية في الطيارة وهم رايحين لقطر. اتقلبت طبعا الرحلة لدرس خصوصي. طبعا كان صح. درس من موسيماني لدى لاعبي النادي الاهلي، طبعا يعني درس كبير جدا وتركيز عالي جدا من البدايه. الجميع على اتم استعداد لمباراه الدحيل القطري، من اول الكابتن محمود الخطيب رئيس بعثه النادي الاهلي الى اصغر عامل في النادي الاهلي. الجميع يعني يمني النفس على ان هو يكون ان النادي الاهلي يتخطى عقبه الدحيل ويواجه بايرن ميونخ، وبعد كده مواجهه بايرن ميونخ ده هتكون
يكون طبعا العالم وانظار العالم كلها حوالين المباراه، وان شاء الله باذن الله الاهلي يقدم اداء مشرف امام الدحيل القطري ويتخطى نادي الدحيل ويواجه بايرن ميونخ باذن الله، ويكون له نصيب ان هو يتخطى عقبه بايرن ميونخ ويوصل لنهائي كاس العالم باذن الله. يعني اتصور واعتقد يعني ان جمهور النادي الاهلي، اتصور كده، انا واحد من الناس يعني اللي اتمناها كده يعني، او ما فيهاش مشكله بالنسبه لي ان واجب ان الاهلي يفوز على الدحيل، انما مش هزعل لو خسر من بايرن ميونخ، عادي. لا طبعا ما مش حدش كده ولا يزعل ايه؟ النادي يعني الاهلي لو تلعب سيمي فاينال ماشي، ما فيهاش مشكله. كسبت بايرن ميونخ يا سيدي ولعبت فاينال، يعني ده بقى ده قصه، دي قصه وحكايه وحدوته وروايه، ده موضوع مختلف. انما الدحيل القطري اعتقد يعني ان شاء الله ان الاهلي يفوز عليه ويلعب سيمي فاينال بعد كده، ما فيهاش مشكله يعني. ان شاء الله. ده طبعا كواليس النادي الاهلي في التمرين الصباحي وكواليس النادي الاهلي في الطائره. النادي الاهلي وصل مطار الدوحه الساعه 7:30. كان متواجد خلال وصول النادي الاهلي عدد من جماهير النادي الاهلي بكثافه شديده جدا. رابطه النادي الاهلي هتفت هتافات شديده لدى لاعبي النادي الاهلي فور وصولهم، ولكن طبعا هم ما شافوش اللعيبه، لان اللعيبه طبعا اول ما نزلوا من الطياره عملوا مسحه عاجله في الطياره اول ما الطياره هبطت، ثم بعد ذلك تم انتقالهم الى الفندق بعيدا عن اعين الجماهير عشان خاطر نظام الفقاعه اللي الاتحاد الدولي عمل عليها. ايه بقى نظام الفقاعه بتاع الاتحاد الدولي ده؟ اشرحه للناس يا محمد. نظام الفقاعه ده اول ما الفريق بيوصل للمطار بيتم طبعا عمل مسحه الاول، ثم بعد ذلك الفريق بيتنقل، يعني اول ما بينزل من الطياره بيلاقي اتوبيس جاهز، بيروحوا راكبين الاتوبيس وطالعين، ما بيسلموش على حد، ما بيشوفوش حد، ما فيش اي حاجه، ثم بعد ذلك بيروحوا للفندق والفندق هو اللي بيتولى كل حاجه. وهم نازلين برضو ما فيش خروجات، ما فيش الكلام ده كله، بيبداوا ان هم يطلعوا من الفندق على التدريب ومن التدريب على الفندق، وهكذا تكون هي نظام الفقاعه. ما بيشوفوش حد، ما بيسلموش على حد عشان خاطر فيروس كورونا. وهناك يعني عايزين نطمن الناس ان هناك اجراءات احترازيه شديده لدى لاعبي النادي الاهلي نص عليها كابتن سيد عبد الحفيظ، طبعا يعني عدم تعرض اي لاعب يعني للاصابه بفيروس كورونا، لان النادي الاهلي في اشد الاحتياج الى كل لاعب خلال المباراه سواء على الدكه او سواء في ارضيه الملعب. طبعا النادي الاهلي فقد لاعب غالي جدا وثمين هو الكابتن وليد سليمان، يعني اتمنى ان شاء الله عودته للملاعب قريب. كابتن وليد سليمان مسافر مع البعثه. وجود الكابتن وليد سليمان مع اللاعبين مهم جدا. وجود الكابتن وليد سليمان حتى على كرسي طبعا بره وما بينزلش التدريب بيتلقى علاجه، ولكن ده مهم جدا جدا. خبرات النادي الاهلي تحتاج الى اوضه اللبس. طبعا تحفيز النادي الاهلي يحتاج الى عامل الخبره زي وليد سليمان، شارك مع النادي الاهلي في طبعا 2012 و2013، ولكن هو يعني نفسه يمنن نفسه ان طبعا النادي الاهلي يكون موجود طبعا في المنصات العالميه، فهو بيدي خبره للاعبين، بيدي تحفيز للاعبين، بجانب ان وليد سليمان محبوب لدى لاعبي النادي الاهلي بالكامل. انما يعني كده هيبقى بره يعني القايمه يا محمد؟ الايه؟ هيبقى كده بره القايمه؟ هو بره القايمه، وطبعا النادي ده الاهلي كلام نهائي ها؟ هو بره القايمه، يعني هو بره القايمه، ولكن هو رايح مع اللعيبه طبعا عشان تحفيزهم وكده والشد منهم، وان اللاعب اصمم يعني ده انه مصمم استمرار ان هو لم يتلقى العلاج هنا في مصر وعايز يسافر مع الفريق مع البعثه في قطر عشان خاطر ان هو يدي اللعيبه تحفيز والكلام ده كله. وهو فعلا هو اللي اصر، يعني هو اللي اصر والح ان هو يذهب مع الفريق. يعني كان في اقاويل في الساعات الاخيره ان اللاعب لم يسافر الى قطر، ولكن احنا قلنا ان اللاعب هيكون موجود في قطر، وان اللاعب هيكون على راس بعثه النادي الاهلي في قطر بالرغم من اصابته، ولكن النادي الاهلي واخد وليد سليمان عشان خاطر يشد من اثر اللعيبه، وان هو يكون سند للاعبي النادي الاهلي، وان هو يحتويهم طبعا في التدريبات ويعطيهم تعليمات بجانب طبعا لاعبي الخبرات كده مين يا محمد اللي هيبقى بره القايمه كده؟ رامي ربيعه طبعا، رامي ربيعه وليد سليمان من مصر، رامي ربيعه وليد سليمان ومين تاني؟ رامي ربيعه ووليد سليمان هم اللي هيكونوا بره القايمه. طبعا هيطلع 2 حراس، هيكون مصطفى شوبير وحمزه علاء، كده 4. هيطلع طبعا بره مين تاني؟ هيكون مصطفى شوبير ومين؟ بره القايمه مصطفى شوبير وحمزه علاء.
حمزه علاء. ما هو واخد 4 حراس، تمام. هيضم 2 وهيطلع 2. طبعا النادي الاهلي واخد اللعيبه كلها لسبب واحد، لان ينفع ان النادي الاهلي يستبدل حد في حاله طبعا يعني اصابه لاعب، مثلا لا قدر الله فيروس كورونا، اصابه عضليه، ممكن النادي الاهلي يدخل حد مكانه القايمه. يعني مثلا واخد 4 حراس عشان خاطر لا قدر الله لو علي لطفي اتصاب يكون موجود مصطفى شوبير او حمزه علاء. تمام. طبعا لا قدر الله لو اصاب حد في خط النص، يعني اللعيبه كلها على اتم استعداد، كل اللاعبين على اتم استعداد. هو يحط القايمه بتاعته، ولو بكره عايز يحط قايمه جديده يحط قايمه جديده، اكنه بالظبط موجود هنا في مصر بيلعب ماتشات دوري. الراجل يعني او اللاعب الوحيد اللي لم يسافر مع بعثه النادي الاهلي هو رامي ربيعه، هو الوحيد اللي لم يسافر مع بعثه. ايه السبب؟ طبعا يعني هو اللاعب في حصل ما بينه وما بين موسيماني يعني شد وجذب كده في اوضه اللبس، فموسيماني مستبعد له وجهه نظر فنيه. فرامي ربيعه من حقه ومن حق اي لاعب ان هو بيقول ان انا مستبعدتني ليه، او انا مستبعد من المباريات ليه، انا على اتم استعداد وجاهز. فهو بيقول له وجهه نظر فنيه. فكان الواسطه كابتن محمد الشناوي ان هو يتدخل لحل الامور ما بين رامي ربيعه وما بين موسيماني، ولكن طبعا موسيماني قال لمحمد الشناوي ممنوع التدخل في الامور الفنيه، وعليك الالتزام بالملعب فقط، والحديث عن الامور الفنيه ده مرفوض معايا. فبالتالي كان في هناك شد وجذب ما بين موسيماني ورامي ربيعه. وفي اخر اللاعب طبعا رفض ان هو رفض ان هو يسافر مع بعثه الفريق في ظل خروجه من قائمه الفريق. طب هي المشاده اللي ما بينه وما بين موسيماني دي حصلت امتى؟ حصلت في اخر مباريات، يعني في اخر مباراه بيراميدز. اللاعب تم استبعاده من مباراه بيراميدز، والمباراه اللي قبل بيراميدز تم استبعاده بتاعه المقاولون العرب. فاللاعب وبالتالي استبعاده من المباريات يعني وعدم دخول القائمه. يعني هو انت بتستبعده وما بتدخلوش القائمه، وبالتالي لما تيجي تدخله القائمه بتستبعده من 18. فاللاعب يعني كان في حديث جانبي ما بينه وما بين موسيماني، دخل محمد الشناوي في القصه، ولكن محمد الشناوي لم يفيده في القصه مع انه تواصل مع موسيماني. ولكن موسيماني طبعا شخصيه قويه جدا ورفض تدخل محمد الشناوي في القصه، مع ان محمد الشناوي يجب ان هو يتدخل في القصه لانه كابتن الفريق. ولكن كابتن الفريق، ولكن هو يعني قرار قرار عدم السفر ده قرار لرامي ربيعه نفسه، مش قرار اداره النادي الاهلي ولا لا هو اللي قال انا مش هسافر. هو الراجل فضل ان هو يبقى في مصر. صح كده. طب ننقل على النقطه اللي بعدها. يبقى اذا كده كلامنا اللي قلنا لحضراتكم كلنا متفقين فيه. اتفضل يا فندم كمل النقطه اللي بعدها. طبعا النادي الاهلي النادي الاهلي بكره ان شاء الله باذن الله النادي الاهلي وصل المطار الضحى دلوقتي. اللعيبه دلوقتي هتبدا ان هي تروح على فندق الاقامه. النادي الاهلي بقى خلاص نسيان الدوري المصري ونسيان كل حاجه، اغلاق جميع الصفحات والتركيز فقط على مباراه الدحيل القطري. ده شعار رفعه موسيماني لدى لاعبي النادي الاهلي، التركيز على مباراه الدحيل القطري. جميع اللاعبين اعطى موسيماني الضوء الاخضر لجميع اللاعبين على المشاركه، يعني مش فضل، وحتى النادي الاهلي كمان فضل ان هو لم يعلن قائمه فريقه بسبب القصه دي، لان اللعيبه كلها لازم تكون جاهزه، اللعيبه كلها على اتم استعداد. انت هتلعب مباراه كاس عالم، لازم التركيز والذهن يكون عالي بتاعك. فبالتالي القصه محسومه، اللعيبه كلها هتكون موجوده، ولكن هم 23 لاعب فقط اللي هيتم اختيارهم للقائمه واللي هيكون مستبعد. فبالتالي الماتش اللي جاي ممكن يستعين بيه. تمام. يعني ممكن يستعين بيه الماتش اللي جاي. فطبعا موسيماني يعني النقطه الوحيده اللي لفتت انتباه الجميع هي نقطه الدحيل القطري والمذاكره بتاعه الفريق القطري. طبعا دي محدش عارفها خالص دي. رايح يعمل حاجه، رايح دماغه في حاجه. موسيماني دماغه ان هو في حاجه ويعمل حاجه ويقدر ان هو يصنع المجد ليه ويصنع المجد للتاريخ لابناء النادي الاهلي وللنادي الاهلي والمصر وكل حاجه ان شاء الله. طيب عندك كواليس اخرى حابب تتكلم فيها؟ انا حابب بس اطمن جمهور النادي الاهلي على فريق الدحيل القطري. لا مش دلوقتي. محمد ناصر يا جماعه عامل لكم تحليل شافي ووافي لكل لعيب في الدحيل القطري، وعامل لكم احصائيات وجايب الدحيل، ولا اجدع محلل اداء مش صحفي. فاحنا مش هنحرق الشغل ده بكره، لسه معانا ان شاء الله كام يوم كده
تمام. بدايه من بكره هنبتدي نتكلم بقى على مين في الجنب اليمين، على مين في الجنب الشمال، على مين في منطقه نص الملعب. موسيماني والتدريب بتاعه ايه اللي حصل فيه، طب ركزوا على ايه، طب ما ركزوش على ايه. هيبقى في الحلقه معانا مع محمد ناصر جزئين، جزء فني وجزء الكواليس. ايه اللي حصل على الغداء، ايه اللي حصل على العشاء، ايه اللي حصل في الاتوبيس. ايه راجل جايب لكم المحاضره اللي اتعملت والدرس الخصوصي اللي اتعمل في الطياره، مش كده ولا ايه يا محمد؟ طبعا يعني احنا لازم، وده واجب علينا ان احنا نعرف بيه جمهور النادي الاهلي. الناس مشتاقه للحدث ده وكلنا بصراحه مشتاقين للحدث ده. انا كنت اتمنى ان انا اكون موجود مع النادي الاهلي في تلك المحفل الدولي ده، وان انا اشارك مع النادي الاهلي في تلك المحفل الدولي ده. حتى ان انا اسمي بس يرتبط بالنادي الاهلي في المشاركه دي حاجه عظيمه جدا وحاجه فخر لاي حد. فبالتالي طبعا يعني النادي الاهلي نفسنا ان هو يشرفنا ان شاء الله، باذن الله. احنا عارفين ان شاء الله ان هو ان شاء هيشرفنا، الله، وان لاعبي النادي الاهلي قادرين على تحقيق ان شاء الله. شيء خلال مباريات كاس العالم للانديه. خليني برضو اقول لحضرتك اخر جزئيه لسه من ساعه بالظبط حصلت. مدرب التحيل القطري كان في حديث مع الموقع الرسمي لدى فريقه هناك في قطر، وقال ان مواجهه النادي الاهلي ليست سهله على الاطلاق. حتى لما الاعلاميين بتوع بلاده سالوه قال لك ان هم ليست سهله على الاطلاق، مواجهه النادي الاهلي صعبه بالمره. وقال كمان ان النادي الاهلي يمتلك خبرات عاليه جدا، يمتلك خبرات المشاركه في كاس العالم، شارك 5 مرات. فبالتالي ده يعني انجاز عظيم جدا لدى الفريق المصري. وفعلا نوه على ان مشاركه النادي الاهلي بمثابه يعني هم نفسهم هم اللعيبه. لما اتكلمت انا مع احمد ياسر المحمدي قال لي ان هم لن يعني كانوا يتمنون عدم مواجهه النادي الاهلي، لان مواجهه النادي الاهلي صعبه. فبالتالي لو هم يمتلكون المال فالنادي الاهلي يمتلك الخبرات، لو هم يمتلكون اللاعبين فالنادي الاهلي يمتلك افضل اللاعبين. النادي الاهلي عنده لعيبه دوليه، النادي الاهلي عنده جمهور عظيم هيشاركوا وهيكون موجودين في المدرجات. جمهور النادي الاهلي كتف بكتف مع لاعبي النادي الاهلي في قطر، شفناهم استقبال رائع وتنظيم رائع. يعني شوف لما يكون المشجع واقف وجنبه مساحه فاضيه متر، مشجع جنبه مشجع، اجراءات احترازيه مشدده. جمهور النادي الاهلي بيقدم رساله عظيمه جدا. جمهور النادي الاهلي نفسه يوصل رساله للعالم ان احنا كمصريين قادرين ان احنا نهد الدنيا، وان شاء الله باذن الله النادي الاهلي يقدر ان هو يحقق حلم الجماهير دي كلها، وان هو يحقق تاريخ جديد ويشرف الكره المصريه ويشرف مصر ان شاء الله. انا اللي بشكرك على شغلك، انت اللي مشرف الدنيا كلها بشغلك وادائك ومجهودك. محمد ناصر مراسلنا الجميل بصراحة يعني النهاردة عامل تغطية ولا أحلى ولا أجمل ولا أروع من كده في افتتاحية حلقاتنا للنادي الأهلي في المونديال لحظة بلحظة من الدوحة قطر. بشكرك يا محمد، وكل الناس اللي موجودة معايا في الشات بتشكرك على المجهود والكواليس والأخبار والحصريات اللي انت قلتها ليهم النهاردة. شكرا يا محمد. انا اللي بشكرك.